wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Azharatul Syifa Nur Hidayat, kelas 9 Abbas bin Firnas. Hari ini saya akan melaksanakan sidang tahfiz juz 28. Mohon doa dan restu kepada orang tua dan guru-guru agar diberikan kelancaran pada sidang hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما إن الله سميع بصير الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم يوعظون به ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم ولا 5 إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا أن لن يبعثوا ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه يتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول لولا يعذبنا الله وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله على كل شيء شهيد والله بما تعملون خبير يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقة أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم يحلفون على الكذب وهم يعلمون
أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لهم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون استهوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون يوم يبعثهم إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويسرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد
تحسبوهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفر بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضات تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادهم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد عسى الله أن يجعل بين الذين عاديتم عسى الله أن يجعل بين الذين عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين إنما ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلا الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا
ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلا الكفار فعاقبتم فاتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله التي أنتم به مؤمنون يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص وإذ قال موسى لقومهم إنا براء منكم وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا وهو يدعى إلى الإسلام ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيله بأموالكم وأنفسكم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكين طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات والأرض يسبح لله ما في السماوات والأرض
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو آياتهم يتلو عليهم آياته هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياتهم ويزكيه ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون وإذا قيل لكم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لكم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولا يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله بما تعملون والله خبير بما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له ملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير خلق السماوات والأرض وصوركم فأحسن صوركم خلق السماوات
والأرض وصوركم بالحق خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير يعلم ما في السماوات وما في الأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله بما تعملون والله عليم بذات الصدور ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله عليم والله بما تعملون خبير يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخلكم جنات تجري من يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه إن الله بكل شيء عليم وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم الخاسرون ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لكم ويغفر لكم والله شكور حليم عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به ما كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا واللائي يئسن من المهيد من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة أشهر واللائي لم يهدن وأولاة الأحمل أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ذلك أمر الله أنزله إليكم
ومن ومن يؤمن بال- ومن يتق الله يجعل ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يدعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى لينفق ذو سعة من سعته وما قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسوله فحسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا على عدوهم الذين آمنوا قد أحسن الله الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأه به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير إن تتوبا إلى الله فقد سقت قلوبكما وإن تظاهروا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون ما أمرهم ويفعلون ما يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله والنبي والذي عسى ربه أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه
نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أسمم لنا نورنا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم إنك على كل شيء قدير يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم يا أيها الذين آمنوا يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا وصالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون كانتا إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الأرض إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الأرض في الجنة ونجني من فرعون وعامله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحسنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, amma ba'du. Yang saya hormati tim Dewan Penyidang, Ustadz Irfan Mahendra SPD. Yang saya hormati Ibu Ustadzah Urwatul Wuthqa. Yang saya hormati wali santri dari Az-Zahratus Syifa Nur Hidayat, alhamdulillah telah hadir Bapak dan Ibu. Yang saya hormati tim multimedia, ya alhamdulillah ya, walaupun Kak Piat nggak ada tetap ini ya pimpinannya hadir, alhamdulillah ya. Terima kasih. Dan yang saya hormati juga Ananda Az-Zahratus Syifa, ya alhamdulillah telah melaksanakan sidang juz ke-28 ya. Ada beberapa catatan yang saya ingin sampaikan ya. Yang pertama, di sini nggak ada Pak ya kriterianya. Gunnah dan bila gunnahnya, keempat waqaf dan yang kedua waqaf dan ibtida, yang ketiga qalqalah, yang keempat mad dan qasr. Alhamdulillah masih hafal saya. Jadi yang saya ingin sampaikan yang pertama yaitu di surah Al-Mujadalah ayat 8. Di sini masalah tanda wakaf ya. Di situ tadi ada tanda wakaf salat di ayat 8. Ya wal udwani wa ma'siyatir rasul. Tadi wakaf di situ boleh walaupun ada tanda wakaf salat karena napasnya enggak kuat ya. Tapi tadi azza memulainya lagi dari wa idza ja'uka, harusnya wa ma'siyatir rasul boleh, wal udwani wa ma'siyatir rasuli wa idza rasula wa idza ja'u. Di situ ya. Jadi enggak boleh ngulangnya dari setelah tanda waqaf sholat ya. Harusnya satu atau dua kalimat di depannya ya. Nanti tolong diperhatikan lagi. Terus di surah Al-Hasr ya, Al-Hasyr ayat 22 ada mad yang dibaca pendek ya. Contohnya wali ikhwaninal ladina sabaquna bil iman. Tadi dibacanya sabaquna bil iman. Nah, situ ada mad tabidzo dzahiri ya. Masih di surah Al-Hasyr ayat 22 ya. Tadi ayat 10-nya itu ya. Ini di ayat 22-nya. Huwallahul ladzi la ilaha illahu. Dua harokat ya kalau waqaf ya. Tadi Zahra
berhentinya itu satu harokat. Huwallahul ladzi la ilaha illahu. Nah, cuma segitu aja. Harusnya 2 harokat. Illahu. Nah, kayak gitu ya. Nanti tolong diperhatikan ya. Terus di surah Al-Mumtahanah ini ayat 1. Nah, di situ ada tanda waqaf jim ya. Saya potong ayatnya. Wa qad kafaru bima ja'akum minal haqq. Nah, di situ hukumnya qalqalah ya, akbar ya, qalqalah kubro bil kubro, bukan hanya qalqalah kubro. Ya, harusnya saya ulangi lagi, wa qad kafaru bima ja'akum minal haqq. Nah, kayak gitu ya. Tadi jarak bacanya minal haqq. Nah, gitu. Ya, seperti qalqalah kubro. Di surah At-Taghabun sama ya dengan di surah Al-Hasyr ayat 22. Lagi-lagi Allahu la ilaha illahu, harusnya 2 harokat ya, baru waqaf. Ya mungkin itu saja ya, tidak banyak yang saya ingin sampaikan. Namun tolong diperhatikan tentang tempo. Ya, jadi keblibet ya, banyak yang kelewat jadinya. Ya, akibat terburu-burunya itu. Ya, itu saja ya, nanti tolong diperhatikan untuk Az-Zahratus Syifa ya. Masalah temponya ya. Kalau untuk apa ya? Makhorijul kayaknya jelas ya Bu ya, enak ya. Suaranya sebenarnya gamblang karena terburu-burunya itu jadi keblibet gitu ya. Ya, dari saya cukup sekian, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan salaman amma ba'du. Sebelumnya saya ucapkan selamat kepada Ananda Az-Zahratus Syifa Nur Hidayat karena telah menyelesaikan sidang tahfidzul Quran juz 28 dengan lancar. Di sini baik langsung saja ya. Saya berkomentar tentang kelancaran. Adapun kriteria penilaiannya yaitu yang pertama cara pengambilan nafas, yang kedua salah harokat, yang ketiga salah penyebutan huruf, yang keempat telmi atau telat mikir, dan yang kelima terbata-bata. Alhamdulillah dari surah Al-Mujadalah sampai surah At-Tahrim cukup lancar ya. Tapi di sini tetap ada beberapa catatan untuk azza, yaitu yang pertama di surah Al-Mujadalah di ayat ketiga salah penyebutan huruf ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lafadznya dzalikum tu'adzu nabih. Tadi dibacanya dzalikum yu'adzu. Tak sama ya tuh tertukar. Kemudian di ayat 8 sama ayat 11 sempat nyasar di ayat lain ya, karena memang juz 28 itu banyak ayat-ayat yang hampir sama. Terutama di bagian lafal ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhan nabiyyu, alam taro ilal ladzina nuhu, alam taro ilal ladzina tawallau, dan lain sebagainya. Fi sabilillahi, fi sabilihi, bi amwalikum, bi amwalihum. Nanti diperhatikan lagi. Kemudian di surah Al-Hasyr tadi di ayat 12 sama ayat 14 lupa. Kemudian di surah Al-Mumtahanah ayat 1 mardhati, tadi salah harokat, dibacanya mardhatin. Padahal yang benar itu harokatnya kasroh, mardhati. Nanti diperhatikan lagi. Kemudian ayat keempat tadi di tengah-tengah ayat ada beberapa bagian yang lupa ya. Kemudian di ayat ketujuh tadi kurang satu kata, asallahu ayyaj'ala bainakum. Tadi langsung loncat wa bainal ladzi, kata selanjutnya. Kemudian di surah Al-Mumtahanah lagi di ayat ke-10 fala tarji'uhunna ilal kuffar. Tadi ada tambahan tasydid ya, padahal aslinya itu tidak ada tasydidnya. Ilal kuffar, bukan illal kuffar. Ya, nanti diperhatikan lagi. Kemudian di surah As-Saff ayat ke-4 itu tadi di cara pengambilan nafas ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi shaffan. Tadi tuh lupa ya lanjutannya fi sabilihi apa ya. Nah, tadi sempat ngambil nafas, kemudian dilanjutkan. Padahal bagusnya itu ulang dulu dari awal ayatnya atau satu kata ataupun dua kata sebelumnya ya. Jangan langsung dilanjut gitu. Kemudian di ayat ke-7 alallahil kadziba wa huwa yud'a. Tadi ada tambahan tasydid ya. Alallahil kadziba wa huwa. Yang benar itu kadziba wa huwa, tidak ada tasydidnya. Kemudian di surah Al-Jumu'ah ayat kedua alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Tadi alaihim ayatihim, tuh ada tambahan huruf mim. Kemudian di surah Al-Munafiqun ayat keempat wa idza ra'aitahum, selanjutnya apa lupa. Jadi sedikit apa ya, mikir tadi ya, sedikit telmi. Selanjutnya lupa, kemudian diulang, alhamdulillah ingat ya. Kemudian di ayat kelima wa idza qila lahum ta'alau, tadi dibacanya wa idza qila lakum pakai huruf kaf. Kemudian di ayat ke-10 ahadakumul mautu, tadi dibacanya ahadakumul mauta, nanti diperhatikan lagi. Kemudian di surah At-Taghabun ayat ketiga khalaqas samawati wal arda bil haqqi, bil haqqinya tadi kelewat. Kemudian di ayat keempat ya'lamu ma fis samawati wal ardi. Nah, tadi dibacanya wa ma fil ardi ya. Sedikit itu tapi sangat berpengaruh ya ke artinya. Kemudian di ayat ke-10 khalidina fiha, tadi dibacanya khalidaini. Memang itu hampir sama di surah Al-Hasyr. Kalau surah Al-Hasyr khalidaini, dia memang berharokat fathah. Tapi kalau ini di surah At-Taghabun khalidina, bukan khalidaini. Kemudian di surah At-Thalaq aqibatu, tadi dibacanya aqibati ya. Kemudian di surah At-Tahrim ayat ke-6 la ya'sunallaha, Allahnya kelewat. Kemudian ayat ke-9 wal munafiqina, ini sering nih biasanya pas setoran wal munafiquna ya. Mungkin karena tadi grogi atau temponya terlalu cepat ya, terburu-buru, jadinya salah harokat. Kemudian ayat ke-11 fil jannati, tadi dibacanya fil ardi. Selebihnya sudah bagus ya. Mungkin untuk kedepannya dibanyakin lagi murojaahnya. Memang tantangan di juz 28 itu berbeda ketika di juz 29 ataupun 30. Selain ayatnya memang panjang ya, kemudian memang sangat banyak sekali ayat-ayat yang hampir sama. Jadi kalau memang kitanya kurang teliti dan temponya terlalu cepat, jadi nanti bakal kelewat gitu dari segi harokatnya, dari segi makhraj atau dari segi penyebutan huruf ya. Kedepannya pokoknya intinya dibanyakin pengulangan sama temponya lebih dipelanin lagi. Selebihnya sudah bagus, yang bagus-bagus dipertahanin, yang koreksian nanti diperbaikin lagi ya. Semangat terus untuk Aza, semoga bisa istiqomah menghafalnya dan semoga hafalannya bisa menjadi syafaat bagi Aza dan keluarganya nanti di yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah ma ba'du. Yang terhormat Dewan Juri Penyidang, wali santri dari Adina Zahratul Syifa Nur Hidayat, tim multimedia. Yang pertama ingin saya sampaikan selamat kepada Aza yang telah menyelesaikan hafalan juz 28-nya. Untuk berikutnya sedikit ya dari segi makharijul huruf. Ada beberapa catatan. Yang pertama dari huruf kha ya. Nah, ini dari huruf kha dari surah Al-Mujadalah sampai Tahrim ya, itu setiap ada huruf kha itu kurang tekan ya, kurang tekan. Bahkan ketika berharokat kasroh, domah dan sukun itu lebih condong menjadi huruf ha ya. Nah, ini ya
bagaimana caranya ya harus ditekan ya za, bukannya karena kho itu seperti orang ngorok dan lain sebagainya ya, emang makhorijul hurufnya seperti itu ya, jadi harus di kho ya, harus ditekan. Terus berikutnya huruf shin ya, huruf shin. Nah ini kurang istiqomah ya, kalau huruf shin ini kurang istiqomah. Tadi ada beberapa kalimat ya dibacanya sin ya, contohnya di surah Al-Mujadalah tuhsyarun, tadi bacanya tuhsarun. Mungkin dari tempo juga ya, karena temponya tadi agak sedikit cepat ya, sehingga ya gitu, jadi mungkin kedengarannya juga kurang tepat gitu. Terus berikutnya rotabkhim ya, rotabkhim di surah As-Saff walladzi arsala, tadi dibacanya arsala ya, kurang tebal ya, jadi rotabkhimnya dibaca kurang tebal seperti itu ya. Itu saja ya kalau dari makhorijul huruf ya, sudah bagus ya. Mungkin memang kho ya, kho itu dari awal ya sampai akhir kalau menurut saya masih belum dapat ya makhorijul hurufnya gitu. Nanti tolong diperhatikan lagi untuk aza di juz berikutnya. Itu saja yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.